هذا المسجد. السيل الحقيقة لا نجرف بعض السيارات. اللهم سلم يا رب. السيل جاي بكل قوته، لا إله إلا الله. إن شاء الله ما حتفي السيارة، والله ماني متأكد. تعلق يا ولد، تعلق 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 تعلق. يا والله معاي الله يستر عليك، الله يفككم يا رب. كفله يا الله.
يا واد كله بيقول وصلنا تكفى كفهم.